يا أبي الله يرضى عليك، الحرمة رايدة تشوفك أنت وحرمتك وأولادك، ودياني آخذ معي شيخ الجامع وواحد بيعرف يقرأ ويكتب. شو بدها هالخنزيرة؟ يلعن أبوها بنت الكلب، ما بكفي اللي عملته فينا؟ بس يا حرمة. يا أبي الله يخليك، لا بدي شوفها ولا بدي تشوفني. يا أبي الله يرضى عليك، الحرمة مصابحة ماسة، وكل الحكمة اللي شافوها قالوا ما بتعيش أكثر من يومين ثلاثة، والعلم عند رب العالمين. والله يرضى عليك يا ابني، أنا بعرفك طول عمرك مسامح وقلبك كبير، خلينا نروح شوف شو بدها. ابن عمي بدك تكسر كلمة أبوك؟ لك شو هالحكي يا بديعة؟ أنا بكسر الدنيا كلها وما بكسر كلمة أبي، بس والله مستصعبة شوي. لا تصعبها تقبرني، أنا رح لبس البنات وجهز حالي. الله يرضى عليك يا ابني، ويخلي لك هالحريمات ويرزقك بصبي بإذن الله. الله عز وجل ما عنده غير جبران الخواطر لك ابني. خلص يا أبي خلص، يلي بدك إياه على راسي وبيصير. شرب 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 يا أبي شرب. وينه قاسم؟ ماني شايفته. فوت يا أبي فوت. أنت قاسم؟ إيه أنا قاسم. سامحني يا قاسم، أنا اعترفت إني ظلمتك. بدي أقابل ربي نظيفة، أنت من حقك تسامحني ومن حقك. روحي الله يسامحك. ولا كمان خليني اسمع منيح لا تطمن. يا ستي الله يسامحك، الله يسامحك دنيا وآخرة. من قلبك يا قاسم؟ ايه ايه من كل قلبي. شهدوا اني وهبت مالي ورزقي لقاسم. اكتبوا ورقة بهالشي وهاتوها لأبصم لكم عليها. ما بدي منك شي بنوب، سامحتك هيك لوجه الله تعالى. هداك الصندوق اللي وراك في صيغة ومصاري حلا زلول، خذهم لبسهم لمرتك وبناتك. بس يا خانو. خلص يا ابني، الحرمة وهبتك ومشي الحال. وين حرمتك وبناتك؟ ليك هون برا.